بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك. اليوم جبت لكم يعني وجبة ما شاء الله غراتان، يعني نتمنى تجربوها وهيا معنا على بركة الله. نجيبوا البطاطا والشيفلون نكونوا شرشمناهم في طريف ملح ورند وملح وثوم هكا، ومن بعد كنقطروهم مليح من الماء نرحيهم يا بالفرشيطه نمعسوهم هكا يا نرحيهم في la râpe احسن كيف كيف باش يجيونا ملاح. نجيبوا طرف دجاج نكونوا رحيناه مع طرف معدنوس وشوية فلفل كحل وزنجبيل وكركم وكزبر هكا، ومن بعد نديرو شوية معدنوس وبيضه ونحركو هكذا، وملح وبيضه تكون بيضة هكا ونحركوه، ومن بعد نحركوه مليح ويتخلط نسجل. نديرو زوج مغارف chapelure هكذا نديروه نخلطوه، ومن بعد نكوروه كويرات صغيرين، ما نكبرهمش ما نصغرهمش باش يجيونا ملاح في الكراتان تاعنا. بعد حنا نكوروه نرمدوه في الفرينة، وحنا نرمدوه في الفرينة حنا نقليوه في طرف زيت، نحمروه مليح هكا، نحمروه تتسويت نحمروه باش ما يفسدولناش، يعني ندوروه منا ومنا باش يجي محمر من على الجهتين هكا في المقله والزيت هكذا نحمروهم. ومن بعد نجيبو كاسرونه نكونو رحينا شي نتاعهم يتحمر هكا، نجيب بعد هكا يحمروه مليح هكذا ها. من بعد نجيبو طرف بصله وطرف دجاج نكونو رحيناتهم في ال hachoir بالطبع وسينا الثوم طبعا، ومن بعد نديرو شي فلفل الكحل وشوية توابل كيما زوج مغارف فرينه ونحركوها مليح حتى نحسوا بالفرينه باللي طابت شوية معاه. من بعد نلوحوا الحليب نديرو زوج كيسان ونشوفوا ولا كان جانا مازال ما نزيدوا الحليب. بعد نروحوا في كاسرونه تاعنا، انا تقريبا نديرو نص لتر حليب باش هكا يجينا شوية ما يجيناش خاثر، يجينا شوية مايح ماشي هكا. ومن بعد نلوحوه في الكاسرونه ونلوحوا له شي فرمان نخليوه يغلي حتى نحط هكا بيشاميل تاعنا. بعد نلوحها فوق الكراطه تاعنا ونلوحوا لها شي فرماج يكون مرحي هكا هكذا شوية شيدار ويكون مليح نابولي هكا نرحيوه، نلوحوه فوقها، نلوحوها في ال four طيب الكل هكا. من بعد نلوحوها في ال four هي طيب، حنا نجيبوها هي كي ما شاء الله طابت، يعني طيبة شهية، يعني بنينه بالطبع بنينه. وجربوها البنات، ونكونوا ان شاء الله جربتوها وتعطيني رايكم، يا شي كاين اللي يعطينا رايكم وخلاص. ونتمنى البنات ما تحرمونيش من ال j'aime تاعكم، ان شاء الله نتمنى يعني ملاقاة الخير ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله. هاكي ترشوا فيهم وديريهم اختي، هاكي تجي بنتي، هاكي عيش بنتي ربي يرزقني. درت لك بنت امها قلت لها ديرها اميمة، ديرها لها اميمة.